السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ العائلة ديالي، الحباب، الاصدقاء، نطلبوا الله تعالى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نوجدوا طاكوس ان شاء الله تعالى، بنغمة مغربية شعبية. طاكوس اليوم غادي نديروه بالدجاج، وغادي نديروه بالكفته، وغادي نديرو واحد بالكبده، وهو اللي يعني جديد. مؤخرا شفت بزاف ديال الناس كيلونسيوه يعني بالكبده، بغينا نجربوا كيف داير ونعطيوكم حتى نتوما ان شاء الله تعالى نظره جديدة. بالنسبة ان شاء الله تعالى للمكونات راها عادية. بالنسبة للرغيف راه كاين اللي كيصاوبو في الدار، كاين اللي كيشريه واجد. بالنسبة la sauce اللي خدمنا به، خدمنا ب la sauce ديال الدار، ما شريناش يعني la sauce ديال من الزنقة، خلاص الكيتشوب. وبالنسبة للمايونيز الطريقة ديالو ديال البيض والخل والمسائل اللي كيدار ليها، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة. انا زدت فيه شوية الفورماج، اللي بغى يزيد الفورماج. وبالنسبة la sauce algérienne كنزيدو فيها الحار باش كتعطي ديك النسمه حارة، وهنا زدت شوية ديال الفورماج من الفوق باش كيعطي ان شاء الله تعالى ديك التعليكه ديالو. وشهيه طيبة، ما نكثرش عليكم، نخليكم مع هاد الاختيار الغنائي الجميل اللي هو يعني من طرف عمران السعيدي. وتبارك الله عليكم، وما تحرموناش من التشجيعات ديالكم، رغم ان لا يخفى عليكم ان الصفحة وقع فيها واحد المشكل. المهم حنا ان شاء الله غادي نبقاو مستمرين، الحب ديالكم والتشجيع ديال الناس اللي عزيزين ان شاء الله تعالى غادي نبقاو ان شاء الله مستمرين حتى نوصلوا ان شاء الله هذه الصفحة العالميه، علاش لا ان شاء الله تعالى. وتبارك الله عليكم. هنا كتشوفوا درت لكم طاكوس ديال الكبده، حتى هو نفس العمارة تقريبا، يعني درنا ديك الرغيف، درنا شوية ديال la sauce من التحت، درنا شوية ديال الفريت. وهنا الجديد هو اننا زدنا شوية ديال التكتوكه. هذه واحد الاكلة مغربيه، الناس اللي هما يعني برا المغرب. بالنسبة للتكتوكه كيكون فيها الفلفله، كيكون فيها البوتنجال، كتكون فيها البصله، مطيشه. انا هنا درت غير البصله والفلفله، فلفله خضراء مطقطقه والبصله كذلك كدار من التحت. وخدينا شوية ديال الكلوه، خدينا شوية ديال الكبده، شوية القلب، يعني قطعناهم طراف ودرناهم هما العمارة، بحال قلتي شونجيناهم بالدجاج والكفته، درناها كبده. وفي الحقيقة يعني كيجي مذاق رائع بالنسبة للناس اللي عندهم الريجيم، ما كياكلوش الدجاج، ما كياكلوش الكفتة ولا اللحم يعني ديال البقري، فهاد الكبده تبارك الله راه كتطلع رائعة، وفي نفس الوقت يعني صنع منزلي 100%، شي حاجة يعني مطيبه في الدار، لا بالنسبة للفريت لا بالنسبة les sauces، يعني كل شيء واجد غير في الدار. ونطلبوا الله تعالى تنال الاعجاب ديالكم وما تحرموناش من التعليقات. تبارك الله عليكم، استماع طيب. you.